تشهيتي شي غديوه ولا عشيوه اللي تكون بنينه بزاف، دغيا دغيا كتوجد، تشربي معايا هاد ال plat ديال ال vermicelle بالدجاج محمر وبصيله معسله. ما يمكنش شحال جا بنين بنين بزاف. ضروري خصك توجديه. تاخدي هكا قزبر ومعدنوس، الحامض مصير، الثومه، الملحه، البزار، الخرقوم البلدي، الخرقوم العادي، كنور، شوية ديال الزعتر و سكينجبير. كديري عليهم هكا شوية ديال الماء، شوية ديال السمن، ونرقدوا الدجاج ديالنا مزيان. من بعد كناخذوا واحد ال plat هكا اللي كنديروا فيه البصله تكون مشنفه رقيق، الدجاج ديالنا وديك المريقه ديال الدجاج، كنحطوه واحد نص ساعة هكا غير يترقد، وعاد كنزيدوا عليه الزيت البلدية والزيت الروميه. غطيته ودخلته للفران شوية حتى طاب، عاد حيدت عليه الغطا وخليته تحمر هكا والبصله ديالنا تعسلات. كناخذ الدجاج ديالي نحطو على جنب، وهذيك البصيله اللي كاينه حتى هي كنجرها كامل لواحد الجنيب وكنحيدها. هنا خديت ال vermicelle اللي زدت عليه الماء ديال la sauce اللي رقدت فيها الدجاج، نخلطها مزيان مع ال vermicelle والزيتون الخضر مقطع، وكندير ال vermicelle ديالي هنايا في هاد البلاصة اللي طيبت فيها الدجاج، كندخلها حتى كطيب ليا حتى هي شوية وكتنشف، وعاد كنزيد عليها هنايا الدجاج والبصله معسله من الفوق. شوفوا هذا ضروري خصكم تجربوه، راه جا بنين بنين بزاف ودغيا دغيا كيوجد كيف شفتوا معايا، ساهل ماهل. وما تنساوش ليا طبعا like الفيديو وال partage مع الاهل والاصدقاء الى عجبكم، وبالصحه والراحة.